يعطيكم العافية يا جماعة. شكرا. مايك شغال؟ المايك شغال، الأمور تمام. أول مرة بحكي والمايك بيكون عدني مش هاد. سامعيني تمام؟ تمام. لا أصرخ. أتمنى كل حدا هون عم بيكون يومه تمام، جميل جدا. وإذا ما كان يومك جميل تتذكر إنه هاي مش نهاية العالم، بكرة أكيد أجمل. أنا اليوم جاي أحكي لكم شوي عن مسيرتي الشخصية. ولما بحكي مسيرتي الشخصية مش قصدي أنا وين اليوم، قصدي عن الأشياء اللي تعلمتها في طريقي لوين أنا اليوم. كيف عقليتي تغيرت، كيف نظرتي للحياة تغيرت، وكيف هذا كله بيلعب دور في انت مين بتكون. ليش هيك بصير معي؟ كبرت في بيت دائما مشحون بطاقة سلبية. أبوي وأمي كان دائما بينهم مشاكل. ما بتذكر شفتهم بيوم متصالحين مع بعض. ما عمري شفتهم بحضنوا بعض. ما عمري شفتهم حنونين على بعض. الطاقة السلبية والصراخ اللي 24 ساعة في البيت خلاني أبلش أحس إنه بيتي زي السجن. وأي فرصة بتجيني أكون برا هذا السجن بكون أنا مرتاح فيها، مبسوط. بس المشكلة إنه كنت لما بطلع بشوف كيف الحياة كان لازم تكون. أب بوصل أولاده على المدرسة، كيف الأب والأم بروحوا ياخذوا أولادهم من المدرسة وبيكونوا كلهم مبسوطين. كيف الأم دايرة بالها على البيت كله، كيف دايرة بالها على أولاد شو يأكلوا شو ياخذوا معهم، وكيف كان كل حدا هيك شكله مرتب. وشوي على شوي بلشت أحس إنه أنا ما عندي هذا الإشي، فصرت أكره أكون برا البيت أكثر ما بكره أكون جوا البيت. ليش هيك عم بصير معي؟ وضعنا المادي ما كان أفضل إشي في العالم. مرات يكون عندنا إشي ناكله في البيت، ومرات ما يكون عندنا إشي ناكله في البيت. نروح ونرجع من المدرسة مشي، درجة الحرارة إشي و40، الشمس قيد رمح. مرات يزعلوا علينا التكاسي، وإذا إحنا رايحين في نفس الطريق اللي هم رايحين فيه كانوا يوصلونا، ومرات لا. مرات أهالي أصحابنا كانوا يوصلونا، ومرات لا. بس كان تيجي أيام يجي صاحب البيت يدق على باب البيت ويطلب حدا كبير يحكي معه عشان بده يطلب الأجار. ووضعنا المادي ما كان أفضل إشي في العالم، فكنا نتأخر شوي في الأجار. فكنا إحنا نفتح باب البيت ونروح النادي، أمي تيجي ويحكي معها ويبلش يصرخ، ونحن كلنا هيك صغار حواليهم وبس صافنين فيه. الزلمة قاعد بيصرخ على أمي. كتير عاش الموقف هذا في راسي، إني أحاول ألاقي طريقة أتصرف فيها غير إني أضل واقف هيك وصافن. ما قدرت، مش قادر أتخيل إشي لأني أنا كنت صغير. ليش هيك بصير معي؟ جيت على الدنيا بوثيقة سفر زي اللعنة، عائق في كل طريق أنا ممكن أسلكه في حياتي. أوراقنا الحكومية تتأخر، ونضطر نحكي مع فلان يحكي مع فلان يحكي مع فلان بس عشان يمشي لنا أوراقنا تمشي. ما كنت قادر أسافر أشوف جدي وستي الله يرحمها. وأنا ما عم بحكي عن الماديات، أنا عم بحكي عن حرية اختيار السفر. لو أنا هسه قررت إنه أنا بكرة بدي أسافر أروح أشوف قرايبي برا، ما بقدر. وأنا ما اخترت هاي الوثيقة، أنا اجيت على الدنيا وهي كانت موجودة. ليش هيك عم بصير معي؟ ليش هيك بصير معي؟ ليش هيك بصير معي؟ هاي هي الجملة اللي كنت أرددها وأنا صافن في السماء. هاي الجملة اللي كنت أحكيها لحالي وأنا بتقلب على التخت مش عارف أنام. هاي الجملة اللي كنت أحكيها لما تصير أي مشكلة بغض النظر صغيرة أو كبيرة، أضل أحكيها هاي الجملة. ليش هيك بصير معي؟ قد ما حكيت هاي الجملة صارت جزء مني، كبرت جواي. صرت أطلع على الحياة كلها بمنظور سلبي جدا، كأنه ما بالبقلي أكون مبسوط، ما بعرف أكون مبسوط. صرت أشوف إنه السعادة كذب، إشي لحظي وبيروح. يصير عيد ميلاد حدا، احتفال بسيط هون، أبصر إيش هون، كلهم قاعدين بيغنوا وبرقصوا وأنا بس هيك عم بعمل هيك، وعارف إنه أنا حرجع على البيت اللي أنا ما بحب أكون فيه. عارف إنه بكرة حيكون زي اليوم، وعارف إنه بعد بكرة حيكون زي اليوم، وكل الأيام بيشبهوا بعض، فأنا مربوط في مشاعر الحزن. فبروح على البيت وبسأل حالي ليش هيك بصير معي؟ لغاية ما في يوم سألت حالي سؤال جوهري جدا، ممكن هذا أهم سؤال سألته في حياتي وسألته لنفسي. قلت لحالي ليش بسأل حالي هذا السؤال إذا أنا عارف إنه ما إله إجابة؟ أدركت المشكلة مش في السؤال، صيغة السؤال كئيبة.
لو شلت عنصر السلبية من السؤال وحطيت عنصر إيجابي واحد بتتغير النتيجة. اتفتحت مداركي، حسيت حالي طول عمري ميت جوع وحطوا قدامي وليمة. أدركت إنه أنا المشكلة، بس كان ناقصني شوية وعي. على طول غيرت السؤال وحكيت كيف أستفيد من اللي صار معي. وسألت حالي كيف أستفيد من اللي صار معي. راجعت شريط حياتي وصرت أتخيل في المواقف، بتخيلها شغالة قدامي وأنا صافن فيها وواقف بسأل حالي طب أنا هون كيف كان ممكن أستفيد. عرفت إنه قصة أبوي وأمي علمتني كيف ما بدي أصير، ومشاكلي أنا ومرتي حنحلها مع بعض وإحنا دايرين بالنا على الصغير، وأكون حنون عليها وأحط حالي مكانها. تاركة بيت أهلها وجاي تعيش معي، حتشوفني 24 ساعة، حتشوفني حتى في منامها. فكيف ما أحتويها؟ كيف ما أكون سند إلها أكثر من ما أبوها كان ليها؟ وهذا الحكي تعلمته بس من أبوي وأمي. وثيقة السفر اللي ما كنت مبسوط فيها خلت كل لحظة تهمني. صرت أقدر كل شخص في حياتي كأني لن أراه غدا. كثير ناس طلعوا من حياتي وسافروا للأبد، بس أنا مبسوط لأنه فعلنا كل شيء معا. والدنيا هاي بتضحكني لأنه وقتها ما كان في فلوس، وبحمد ربي إنها كانت هيك، لأنه هسه عندي قدرة أقرأ النفوس. بعرف مين عن جد منيح ومين بس منافق، بعرف مع مين أمشي ومع مين أكبر، بعرف مين أرافق. صرت ماشي في هالدنيا رافع راسي، دائما واثق إنه اللي ربنا كاتبه دائما خير بغض النظر عن اللي ظاهر. صفي نيتك من جوا قبل ما تبلش بالمظاهر، وشوف كيف الدنيا هاي كلها حتبلش تشتغل إلك مش عليك. بس ما تنسى تصلي وما تنسى رضا والديك. وهيك أنا تحررت من عقلية الضحية، الفيكتيم منتاليتي. عقلية الضحية عندها قدرة إنها تسلب منك كل أنواع السعادة وتعبي بدالهم حزن دائم. كل ما أسرعت إنك تدرك إنه عندك عقلية ضحية كل ما كان أحسن إلك. لازم نتصالح مع فكرة إنه الدنيا هاي لا تخلو من المشاكل. عشان هيك بقول لك قف على ناصية الحلم وقاتل. قاتل، كلياتنا عم بنقاتل. كل حدا في هاي الغرفة عنده مشاكله الخاصة فيه، بس اللي بيريحني أنا شخصيا من جوا إنه أنا عارف إنه كل حدا مشكلته على قده. ممكن مشكلتك أنا ما أتحملها، ومشكلتي ممكن أنت ما تتحملها. كل حدا مشكلته على قده. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ما في غير هيك. المشكلة بتصير معك عشان تقويك، تجيك مشكلة أكبر بتقويك، تجيك مشكلة أكبر بتقويك، قبل ما توصل لأقوى نسخة من نفسك. كيف بدك تعلم أولادك إذا أنت ما تعلمت؟ لا تسأل حالك ليش هيك بصير معي. ادرك إنه بصير معك هيك لسبب. ممكن ما تفهمه في وقتها هسه، بس صدقا حتفهمه بعدين. وكثير منا صارت معنا مواقف، صار معنا إشي استغربنا ليش هيك صار، بعدين بنفهم ليش هيك صار. وهي هيك الدنيا، معارك. لازم نتصالح مع هاي الفكرة. المشاكل لن تنتهي، نتعلم إحنا كيف نستفيد منها. وهذا بس المشاكل اللي بتصير معنا خارج عن إرادتنا، بعيد عن متناولنا. بنكون قاعدين وبتيجي المشكلة لعنا. لما تغيرت نظرتي للحياة أدركت إنه أنا صرت شاطر في كيف أتعامل مع المشاكل اللي بتجيني. بس كمان أدركت إنه في مشاكل أنا بخلقها لنفسي وأنا ما كنت عارف. يعني لو ترجع في الزمن 5 سنين لورا وتقول لي تعال أبو لويس اطلع على ستيج وبدك تحكي قدام كل هذول الناس، لا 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 ما بطلع. تخيل أطلع أحكي شيء غلط، تخيل يضحكوا علي. طب تخيل أكون كاتب ومجهز كل أموري وأطلع وما ألاقي ولا حدا جاي، ما حدا يعبرني. ليه أعمل في حالي هيك؟ لا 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 لا. التفكير في هذا النمط اللي أنا كنت أفكر فيه بيحد من إمكانياتك إنك تنمو في أماكن أنت مش متعود عليها. اسمه بالإنجليزي limiting beliefs، المعتقدات اللي بتحد. من إيش بيجي هذا الإشي؟ من الخوف. طب إحنا هل حدا فينا بيعرف شو هو الخوف؟ الخوف إشي مهم. الخوف عبارة عن منبه عقلك وجسمك بتفقوا إنه يرموا لك إياه عشان أنت تدير بالك. يعني أنا لو واقف مثلا على حافة جبل وعم بمشي، جسمي وعقلي حيقولوا لي خاف، فأنا أترجم هذا الخوف إني أدير بالي وين عم بدعس عشان ما أوقع. طب ليه قبل ما أطلع على ستيج هذا عقلي وجسمي أعطوني نفس المنبه تبع الخوف هذاك؟ لأنه هذاك
بعرض حياتي للخطر. بس هذا ليه عم بعطوني هذا المنبه؟ معكو أسلحة؟ مخي عم بحاول يحميني من أشياء ما صارت، ممكن تصير بس هي ما صارت، ووظيفة عقلي إنه يحميني، فهو اللي بيعمل اللي عليه. بس المشكلة حاليا ما بيعلمونا كيف ندرب عقولنا. لازم عقلي يشتغل عندي، مش أنا اللي أشتغل عند عقلي. مش لازم عقلي يقول لي إحنا خفنا ما بزبط نعمل هيك، أقول له تمام مش هعمل هيك. لا، الخوف منبه. صح الواحد يخاف، بس مش صح الواحد يفكر بخوف، لأنه أول ما يفكر بالخوف بلش يحد من إمكانياته. والأفكار السلبية اللي بتجينا لازم كلياتنا ندرك إنه هاي المفروض تكون أفكار عابرة فقط. intrusive thoughts، أفكار تطرفية، أفكار تدخلية. تعرفوا ليش هيك اسمهم؟ لأنهم بتدخلوا فيما لا يعنيهم. تكون أنت بدك تعمل إشي في حياتك، تجيك هاي الفكرة، هي لازم تكون فكرة وتضلها رايحة عابرة، بس إحنا بنشبك عواطفنا مع هاي الفكرة. تيجي الفكرة بتخوفنا، ومادام خوفتنا حركتنا عاطفيا، مادام حركتنا عاطفيا نحن لبدنا قعدنا وصرنا بس نفكر ونستقبل أفكار زيها، يضلهم يخوفونا لأنه نحن ما بندرب عقولنا. هي النقطة. إحنا طول اليوم قاعدين على التليفونات بنقلب. إحنا بنحرق مستقبلات الدوبامين في عقولنا، بنحس حالنا إنه إحنا عم ننجز وإحنا ما بننجز، ولما بنصحى حالنا إنه إحنا ما بننجز بنزعل، ولما بنزعل بنخاف، ولما بنخاف بنحد من حالنا. كله مربوط في بعضه، من عقلية الضحية للمعتقدات اللي بتحد للأفكار السلبية. نحن ما بنقرأ، ولأنه ما بنقرأ ما بنعرف، ولأنه ما بنعرف بنخاف. كل إشي حيودينا لأنه نرجع نخاف ونحد من حالنا. معدلات الكورتيزول عندنا كلياتنا مرتفعة فوق الخيال. طب ما هو معدل الكورتيزول هذا جزء من وظائفه إنه يخلي جسمك يعرف يتعامل مع الستريس، مع الضغط، ضغط نفسي، ضغط جسدي، كل أنواع الضغط. طب إحنا هذا الحكي ما بنعرفه، طب نخاف، بنهد من حالنا. أرجوكم تذكروا إنه الإنترنت مش مكان فقط الواحد يفوت يستهلك فيه متعة أو يضيع عليه وقت. الإنترنت مكان كتير كبير ممكن تعمل عليه إيش ما بدك، ومنهم إنك تتعلم. فخلونا دائما عم نتعلم، دائما عم نسأل، دائما عم بنجاوب، ودائما دائما دائما نفكر بإيجابية. والله أنا يعني ما بقدر أحكي لكم عن موضوع الإيجابية كفاية، بس هحاول. إحنا تعلمنا أو ما بعرف كيف صرنا هيك، صرنا نحكي عن حالنا بسخرية. ممكن عشان نضحك ناس، ممكن عشان نفرجي الناس إنه إحنا متصالحين مع جزء معين فينا، بس بنحكي عن حالنا بسخرية. كثير منا سمع كلمة يا زلمة تبع حب. هاي الجملة مصيبة، هاي بحد ذاتها مصيبة. لأنه وظيفة عقلي، وظيفة عقلك وعقلك، عقولنا كلها وظيفتها يثبتوا لنا إنه نحن صح. إذا أنا صحيت الصبح وقلت يا بيي اليوم حيكون أحلى يوم في العالم، وظيفة عقلي يثبت لي إنه أنا صح. وفي المقابل لو صحيت اليوم حكيت يا الله والله ما أنا طايق أشوف حدا، وظيفة عقلي يثبت لي إنه أنا صح. فأنا بختار وين يومي حيكون. لازم أضلني أفكر بإيجابية. تفاءلوا بالخير تجدوه. فكر بإيجابية، نقرأ أكثر، نتعلم أكثر، نضلنا إيجابيين، والحياة حتصير زي ما بدنا. وأنا بوعدكم أنا وسام قطب، وهاي كانت وسيلتي الشخصية. شكرا.